كابتن حازم، ابتسامة قبل بداية المباراة، هل هذه الابتسامة كابتن حازم بيوجهها لجمهور نادي الزمالك؟ ان شاء الله انا نفرحهم كلهم يطلعوا مبسوطين من الماتش ان شاء الله. الماتش ده مهم جدا وخطوة مهمة على طريق البطولة يعني. القاهرة هيبقى على ايدك اليمين نادي المقاولون العرب بزيه الاصفر المعتاد، وعلى ايدك الشمال نادي الزمالك بالزي الابيض ايضا. المقاولون العرب بزيه الاصفر المعتاد، وعلى ايدك الشمال نادي الزمالك بالزي الابيض ايضا المعتاد. تقول لحضراتكم علامات تشوف الكوره دي الاول. طارق زي عطى كوره كويس، ماتش طارق وعطال حسن وحاسم العرضيه، والهدف الاول وليد عبد اللطيف. الهدف البدايه قويه لنادي الزمالك، والهدف الاول في ما كملناش دقيقتين. تقول لحضراتكم علامات تشوف الكوره دي الاول. طارق زي عطى كوره كويس، ماتش طارق وعطال حاسم هناك وحاسم العرضيه، والهدف الاول وليد عبد اللطيف. الهدف البدايه قويه لنادي الزمالك، والهدف الاول في ما كملناش دقيقتين، في الدقيقه الاولى يعني دقيقه ونص، ووليد عبد اللطيف يحرز الهدف الاول لنادي الزمالك. وليد عبد اللطيف. مباراة طبعا هنشوفها تاني قدام حضراتكم. مخرجنا النهارده الاستاذ عادل هلال اهو بيعيد الكوره، وحازم امام وعرضيه وتفوت ويكملها على طول ورجع ثالث من حسام حسن. هنشوفها تاني اهو اهي ثالث من حازم امام، وماشي حازم وباص حلو قوي لطارق السعيد، ماشي طارق وهيشوط شوطه حلوه. يا سلام يا طارق، حلوه يا سلام يا طارق يا سعيد. لسه بقول لحضراتكم طارق السعيد لعيب موهوب ولاعيب كويس قوي، ويعني ما خيبش ظننا على طول وحط الكره حلوه قوي صاروخ ارض جو طارق السعيد. الهدف الكلام ده اهو مش ممكن حلوه اتعادت حلوه. هنشوفها تاني لثالث مره الحقيقه من الاهداف اهو. شوف طارق حازم امام يا سلام يا حازم، وحطها حلوه لطارق. وقلت لحضرتك شكله هيشوط واهو من مسافه بعيده. حلوه ودي خطوطه حلوه.